السلام عليكم، نورت شباب. يوم جديد وفيديو جديد. وهسه العصر الساعة ب5:30 وجبنا طير بصراوي لوت مثل ما طلبتوا. نجيب لوتات. هذا واحد، طبعا بعد اسبوع يوصل لنا زوج كبار. ماشي، هذا مخلف ذيل ابيض مثل ما تشوفون. هذا هو الطير، شفتوه؟ مثل ما طلبتوا نجيب بصراوي. هذا بصراوي. وهذا الاصفر اللي صدته قبل يومين راح افتح جنحه. نجيب لهن شوية تكك. والزواج للنتاية بس طلعتن، بس النتاية ماشي، واللي في حله على البيض. هذاك الاصفر هسه راح افتح جنحه نشوفه، اذا راح واذا بقى يبقى. ابقوا الفيديو ثواني. طبعا هذا هو الطير. هذا لو تار لو زبيري ما مشفق. نيثيا طبعا بين عليه. ماشي، نزلت. هسه راح نصعده وين؟ على البيتوني ندشره. وين الفلت؟ جوا التانكي. هذا وين راح؟ تعال. ايه، فوق البرج اقل شي يعني، حتى بس يحفظ المكان راح ينزل. ذاك الفحل التار راح يمه، نزل جوا التانكي قبل. عبالك الطير وحشي. لو نته زايف ويريد يبيض على مود هاي زي يختل، يراد له حله وتنكه. هسه راح اشوفكم الفرخات مثل ما طلبتوا مال المساكي. ماشي، شوفكم فرخات مال المساكي. هسه راح نفتحن همينه ويا التور. هذني هذني زوج. ذني هذا وهذا هنا. ماشي، وهذا ذني زوج. هذا الثاني، هذا اخوه. ماشي، هذني هنا. ما شاء الله نظيفات، لا بق ولا ايش. وهذني الكبار. وهذا مخلف من هنا، مو مخلف، صغير هذا، منقار صغير هذا يمكن. ماشي، مثل ما واضح عندكم، لا بق قارصة ولا ايش. شوفوا طير نظيف، مثل ما سوينا لكم فيديو شلون تتخلص من البق. ماشي، حتى الفرخات اللي يمك يطلعن هيج. شوف الفيديو منزله بالقناة. ذني التور. نفتح المساك يمينه.
اوكي تفتحن تتونس وياهن غربة ماكو. وزن هذا الصغير، هذا الصابون له من بيضة هنا ماشي. هنا الصغار يخافن يطلعن لأن جديدات جاي يطلعن من الحلة. ونجيب التور هنايا. شوف هذا رماني، مو رماني، هذا تارب احمر عيون سود. ما شاء الله. بعد اكو طيور جوه لان التاث هنا فرخات بالبرج ماشي. الارفلي متعلم هذا بعد ما يروح. البصراوي الجبتي هذاك هذين الطيور. طيني شوية اكل. وين الصفراء اللي فتحت جنها؟ شرت. وهذا اللي عارفه لي روح خذ لك فرة جاي يطير. نزل كفو. اكتبوا لنا بالتعليقات شو نجيب طيور بعد، لو كافي ما نجيب اكتبوا لنا بالتعليقات. وهذا المساكل جدا جبتني البارحة بعد 4 ايام افتح جنحي. 4 ايام ماشي. ذبيت الهندخن. هذا شنو؟ هذا طبعا هذا بالي زازل. اللي ما يعرف طبعا شنو هذا صورته، هذا يصير بري ما ينلزم حتى، يعني ما ينزل ويا الطيور حتى ينلزم. إرادة كسرية أو هوائية ينلزم. شوف هذني، شوف هذا وين راح. انزل لأنيك هناك. اليوم سبحتني همينة. شوفوا المي خليت الهن ما حد يسبحن. نطيرهن بس لازم نبرز المساكي. هسه راح اطيرهن نبرز المساكي والمقصوصات حتى نطيرهن. هذين الباكستانيات هذا صارت هوسة. بس السود يلا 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 بس المساكي. شوف التور أزل نفسهن. هذا وين تمو ياهن بس هذن يتبارزن حتى نطيرهن. هلا لا ايش بيكم؟
شو جفلن. هذين القوقات. هذا ايش فيه؟ شكو. هذا ويفر. ولك خراب يومك. تعال اوفى وياه. تنزل له لا؟ كيفك كيفك. تريد تروح روح عادي. اذا عاجبك تروح روح، اذا عاجبك تبقى ابقى. شفت شو يسوي؟ ما يقدر ينزل. خليه برجهن. ماشي ثواني. وهاي برجتهن. يعاندن هواي. وهذا البخار همينه طار ونزل. شوفوا فراشة طيرهن. وهاي الجوقة مال تور، بس لا طار وياهن هذا الاصفر. وهذا ويفر زي طار وياهن ويفر. وهذا مطير مال ويفر، كل يوم يعلقولي طير ويفر طير ويفر. وهذا الارفلي. وهذا النزواج الاصفر وينه؟ ماكو. يمكن جو التانكي. وين شوفوا الاصفر. شوف دقله. نزلن لأن هواء وحارة. شوفوا هذا شلون يلعبس. شوفوا هن الطيور نصا يلعبن. هذني حمر زوقة. اشوفكم وياهم. هذني حمر. هذا الخيرس. الكاميرا ايه هذا الخيرس. وهذا الاحمر يمكن راح يخبط. هذا راح. شوفوا راح هيج. ذني نصهن صعدين ونصهن نزلن. ولهنا نختم الحلقة مال اليوم. ان شاء الله اي شيء جديد صيد اي شيء نصوره لكم. اتمنى تشاركون الفيديو بالجروبات مال فيسبوك مال الطيور. اوكي، وشكرا للمشاهدة. تحياتي لكم.